Aku kalu berkabul bilang, selalu kabul menunggu kedua. Aku kalu berkabul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Quran berfirman, sebenarnya jangan dulu. Allah betul mengalir ke pekain sore ke Malaysia berota. Kali awal Islam mengatakan surga kabul menunggu kedua. Amin. Kali masih mengatakan. Sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam شمرة الملك المبارك وجهنا جلوله نحروا إلى هذه المباركة الأصحاب الكبير منظور الدعاء إلى بعد الله النبي تعالى المخاطر إلى شخص المخلوق صلى الله عليه وسلم بعد ذلك زمان المنزل كلام كذكري إلى مقايسك إلى خدمة عصمة تطورنوي إلى نجاح أمر مخاطر من بعض كم تطورنوي إلى حضور الجاري إلى حضور الجاري إلى حضور الخادمين إلى حضور البحثاء الحمد لله إلى حضور المكة إلى والشيطان نبيه إلى حضور الشيطان الذي خالد من البعثاء إلى منزل البيبي ومنزل الأول إلى منزل البيبي وانتصف الأول إلى منذ محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حضر سنبريد جنب محضر الأول إلى أنا أحسن تفشل جدنا إلى أخبرين وطا داخل سبك من عليك دعاء المسلمين سراء عشان بجوكي إلى تخبل مدني تخبل حربي تخبل جلال مخاطر الآخر تخبل معشوعين مخاطر الآخر تخبل رحمة الله العالمين مخاطر الآخر تخبل شفيع المجدين مخاطر الآخر أنا أبتلك طول عشان جوكي طول عشان رسول الله جوكي دعاء كيف قولوا لدوما خطرين إذا محتمع جوكي دادی مجدد دادی مرشد کامل دادی لکثیر صلی الله علیه جلولی نظر تخواجات الرحمن رحمت الله علیه مبارک وجل امام پیر صاحب مبارک الہ زمین مرشد مبارک الہ خیال راج نبی رحمت الله إلها ونرحب قيامة أمر الأولياء والأعلمين إلها فرد أولياء والأعلمين والصحبين إلها من بي كان الخلق بأعلمين والصحبين إلها زمن زمنتنا زمن نحفظ ليك خلق فراولي إلها سادة الأسرار ولي إلها فرودقارا परवरदिगारा कुफार ने खुदा बनाया